بون هاد لا سيكونس هاد لاكتيفيتي اللي خديت دابا جاتني اتصال واحد الاسئله صيفطهم لي دراري القسم ديالنا على لونديلور. بون كيما قلت لكم لونديلور كاين ثلاثه ديال الانواع ديال لي كوموند ديال لي زونديلور. كاين لا كوموند سيميتريك، وكاين لا كوموند ديكالي، وكاين لا كوموند ايميلي. عقلت على هذا؟ بون هادو الثلاثه ديال لي كوموند. لا كوموند سيميتريك ديجا ما فيها والو، شفنا كلشي ما. بالنسبه للسؤال اللي جاني لا كوموند ديكالي. بون كومون قلنا ابوتي لهاد ليكواسيون او راسين ديال 1 موان 2 تي 0 على تي. كاين شي كلام سقساوني قالوا لي الاستاذ كيفاش وصلنا لهاد النتيجه. بون اكسكلوزيفمون غادي ندير لكم هاد لا فيديو هادي باش نديمونطري لكم كيفاش وصلنا لهاد ليكواسيون. بون كيف كتعرفوا بانه في لونديلور بون هو سي ان كونفرتيسور اللي كيعطينا من الكونتيني l'alternative de valeur efficace variable كتعرفوها. دونك هاد لا كوموند ديكالي كاين ان سيغتان ديكالاج هنا في لامورساج ديال دوك لي كونتاكت اللي غادي يخليو لنا الكورون يدوز ولا ما يدوزش لواحد لا فالور هنايا اللي هي او افيك اون تونسيون اللي هي او تال لا دومي بيريود. من بعد لا دومي بيريود كاينه عاود اون اوتر تي اللي فحال هادي شي باش كتجينا هادي بلس تي زيرو وتهود لنا لا ميم شوز حتى تي. دونك عندي هنايا دو زير اللي هي وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف باش كتعطيني داك لو فينومين ديال لو كورون بيريوديك. دونك بور كالكولي لا فالور موين ديال هاد لو سينيال كتشوفوا هنايا بان عندي هنايا اون بارتي اللي هي بوزيتيف اون بارتي اللي نيجاتيف. دونك لا فالور موين سي فاسيل بانها سي زيرو. مي نقدر ندير لكم اون ديمونستراسيون هي 1 سور تي من 0 تي ديال لونطري او في دي دو تي. دونك الانترفال من 0 تي راه هو من 0 تي سور 2 عاود من تي سور تي من تي 0 تي سور 2 عاود من تي سور 2 بلس تي 0 حتى تي. دونك بالنسبه لهاد لي زانترفال راهم ايكال ا زيرو، لا طونسيون ايكال ا زيرو. وبالنسبه لهاد لي دوز انترفال هاد الانترفال وهذا شوفوا هاد الديستانس راه هما بحال بحال. دونك غادي ناخذ وحده ونضربها بجوج. دونك هي جوج على تي لانترفال مناش من تي زيرو حتى تي سور 2 ديال او في دي دو تي. دونك او سور تي هادي بالنسبه لينا هاد لا فالور او من تي زيرو حتى تي سي بوزيتيف. وغادي نزيدو الاخرى اللي هي من تي سور 2 بلس تي زيرو حتى تي هاد لا فالور راها نيجاتيف. دونك ملي ناخدو هادي بلس هادي بويسك هاد لي زانترفال راهم بحال بحال دونك غادي يعطيني اون فالور كي نول. دونك لا فالور موين هنا راه نول. بالنسبه لا فالور افيكاس اللي هي السؤال اللي تطرح عليها لا ميم شوز و فا لا تريتي دو لا ميم مانيير هي او او كاري في دي دو تي. بويسك هنايا عندي او كاري شوفوا معايا هاد لابارتي نيجاتيف ملي كتلفا او كاري راه كتطلع كتولي بوزيتيف. دونك واحد على تي غادي ناخدو الانترفال وغادي ناخدو فيه غير الانترفال من تي سور 2 تي بويسك او كاري سي اون كونستانت غادي نخرجوها. شنو غادي يبقى لي هنايا؟ غادي تبقى لي دي دو تي. دونك هي جوج على تي او كاري في تي سور 2 موان تي زيرو. دونك تي سور 2 موان تي زيرو. دونك غادي ناخذ هاد لي كالكول هادو جو في ديفلوبي هاد لي كالكول. غادي تجيني تي موان 2 تي زيرو على 2 غادي تمشي لي هادي مع هادي غادي ندخل تي غتبقى لي 2 تي 1 موان 2 تي زيرو على تي. دونك هادي هي اي او كاري. دونك اي هي او الراسين ديال 1 موان 2 تي زيرو سور تي. et on a bien vérifié le résultat. Il y a une petite application pour illustrer ce travail. J'ai pris E, la tension d'entrée, c'est 12 volts continu, c'est l'entrée. Et j'ai pris pour la sortie
un signal de période T de pi radian avec un T0, c'est une angle. Donc c'est l'angle d'amorçage les contacts ou les thyristors ou les transistors commandés ou اي حاجه اللي غادي نحتاجوها حنايا pour هاد النوع ديال l'onduleur. Bon, j'ai pris T0 30 degrés. Toujours je dis que ديما خذوا بالراديون باش ما يوقع لكم واحد la simplification في l'équation. Donc 30 degrés, c'est-à-dire c'est P sur 6. Une petite application numérique fait l'équation. Donc U, c'est E, racine de 1 moins 2 T0 sur T. Donc racine 1 moins 2 T0, on a déjà dit que c'est 30 degrés, c'est-à-dire c'est P sur 6. Elle a de pi, on a 12. Donc de 1 sur 6. C'est 5 sur 6, 12, 5 sur 6, c'est 11 volts. Comme vous voyez ici que la sortie est à peu près égale à l'entrée, donc c'est un système qui est fiable, c'est un bon système pour commander un moteur à travers un onduleur avec une commande décalée. Merci.